من زمان ومن أيام الإنسان الأول، والإنسان ما يعرفش يعيش من غير خرافات يسند عليها جهله بشيء معين، وأغلبها خرافات مخيفة، لأن الخوف من شيء معلوم أحسن من الخوف من شيء مجهول. السما بتمطر ورعد وبرق شديد، دي أكيد الآلهة بتتخانق أو بتعيط. القمر حصل له خسوف كلي ولونه بقى أحمر، ده في وحش شرير بياكل روح القمر، وكتير من ده بقى. فبالمناسبة النهاردة أطول خسوف قمري في التاريخ، حبينا نحكي لكم شوية خرافات من اللي لقيناها عن الخسوف. واسمعني. سبب حدوث الخسوف إن الأرض بتكون بين الشمس والقمر، وبتضلل الأرض جزئياً أو كلياً على القمر. والنهاردة هنشوف أطول خسوف عدى علينا من 580 سنة، واللي متوقع إنه يسجل 3 ساعات و28 دقيقة و24 ثانية. وده بيكون كسر الوقت الخسوف اللي حصل في 2018 وقعد 1.5 ساعة تقريبا. والخسوف هيكون ظاهر في السماء في الأمريكتين وشرق آسيا واستراليا والمحيط الهادي، وهيكون القمر ملون بلون أحمر دموي. وهنا أساس الخرافات هو لون القمر اللي بيدي منظر مرعب ومخيف، وكتير من الحضارات والشعوب كانت بتتشائم منه وساعات بتخاف منه كمان. في حضارة ما بين النهرين كان بالنسبة لهم الخسوف فال وحش للملك، وممكن كمان يسبب موته. ولأنهم كانوا عباقرة في تحديد وقت كل خسوف، كانوا قبلها بيجيبوا حد بديل عن الملك يتنكر بلبسه، ويكون حد مش مهم قوي عشان لو مات، زي المساجين أو أسرى الحرب، والملك يستخبى طول وقت الخسوف. حضارة الإنكا هي من الحضارات اللي اهتمت جدا بالظواهر الفلكية وخلتها جزء من شعائرها الدينية، لكن ما اعتبروش خسوف القمر شيء كويس. بالعكس، كان في اعتقادهم ان اللون الاحمر اللي بيجي وقت كل خسوف ده لان في حيوان اسمه جاجور النمر العملاق اكل روح القمر، واللون الاحمر هو اثر الدم. كان الانكا بيخافوا ان النمر يجي على الارض وياكل البشر بعد ما يخلص على القمر، فكانوا بيحاولوا يخوفوه انهم يوجهوا رماحهم ناحيه القمر ويطبلوا ويعملوا دوشه كتير، وحتى ممكن يضربوا الكلاب عشان تعوي وتعمل صوت يخوف النمر. وفي قبائل الهنود الحمر في كاليفورنيا كانوا بيعتقدوا ان القمر مجروح او مريض، فكان الكهنه بيغنوا ترانيم الشفاء للقمر ومعاهم باقي القبيلة، وكانوا بيختاروا أجمل بنت في القبيلة بإنها تكون زوجة القمر عشان تساعد في شفاء جراحه، حاجة كده زي عروس النيل عندنا. وفي الهند عندهم قصة كاملة عن سبب حدوث الخسوف، إن الشيطان راهو شرب إكسير الخلود، وده معجبش الشمس والقمر اللي قطعوا رقبته على طول، ولأنه شرب إكسير الخلود فراسه مش بتموت وبتفضل تجري ورا الشمس والقمر عشان تنتقم. وكل مرة بيحصل خسوف بيكون راهو مسك القمر وبلعه. وفي القارة السمراء تحديداً في توجو بنين، كانت القبائل هناك بتصدق أسطورة بتقول إن الخسوف دليل على خناقة بين الشمس والقمر، ولازم القبيلة تحل ما بينهم عشان الحياة ترجع لطبيعتها تاني. والطقوس دي لسه بتمارس لحد دلوقتي. وطبعاً حضارة الدنيا ما عدتش الموضوع عادي، لأن القمر كان جزء كبير من معتقدات المصريين القدماء، كانت دورته بتأثر على حياتهم اليومية. وفي مجموعة من البرديات من العصور الأخيرة للحضارة الفرعونية لقوا إنهم كانوا بيشوفوا الخسوف إن السماء أكلت القمر، ولازم تتم صلوات معينة عشان يتولد قمر جديد. مع الوقت اتحولت المعتقدات دي لخرافات مع تقدم العلم ومعرفة الأسباب بشكل أوضح، وفي منها اللي لسه ثابت زي توجو بنين، وكمان لسه عايشة معتقدات في الأديان حول القمر، والكل فرد حرية في اعتقاده. قولولنا في الكومنتس تعرفوا ايه عن الخسوف وحكايات احنا ما قلناهاش. اشتركوا في القناة وفعلوا جرس التنبيهات، وتابعونا على الفيسبوك وانستجرام وتيك توك.